البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. مازلنا معكم في مملحه عاشوراء. اليوم جيت نقدم معكم الملح. بما قدمت داك النهار الحلو، دابا غنقدم معكم الملح. بسم الله. غنبداو المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. عندي هنايا كيلو الا ربع ديال الطحين، كيلو الا ربع ديال الفرص. عندي هنايا نص معلقه ديال الخماره ديال الحلوى. عندي هنايا 120 غرام ديال الزبده من اصل حيواني. عندي هنايا بودره ديال البصل. عندي هنايا معلقه ديال المطرد. عندي نص كاس ديال الزيت مخلط ما بين البلديه والروميه. عندي هنايا معلقه ديال الهريسه. عندي هنايا شويه ديال الزعتر مطحون. عندي البوافو، وعندي الفرماج ديال الفرماج حمر. وعندي 3 ديال القطع ديال الجبن المربع ولا مثلث اللي كاين. وعندي هنايا البودره ديال الثوم، وعندي مليحه. وعندي هنايا البزار. عندي هنايا معلقه ديال السكر. عندي هنايا معلقه ديال العطريه ديال الحوت. عندي هنايا معلقه ديال الهريسه. وعندي هنايا واحد الضامتي ديال الحوت. وعندي واحد البيضه. وعندي هنايا كاس ديال دانون مسوس طبيعي. نبداو بسم الله. بسم الله. غنغرب الطحين. بسم الله. نغرب الطحين. غندير واحد الحفره في الوسط. غادي ندير ديك الزبده 120 غرام ديال الزبده. معلقه صغيره. غندير 2 معالق حيت هذه صغيره. غادي ندير هاد الكاس ديال الزيت، نص كاس يا ربي، سمحوا لي. غندير هنايا معلقه ديال الهريسه. غادي نزيد شويه، اللي كيبغي الحار يكثر واللي ما كيبغيش ما يكثروش. غادي نحلو هاد الفرماجات. نجيب واحد المعلقه. غادي ندير بودره ديال الثوم معلقه. مليحه. نزيد شويه. غادي ندير بيضه. غادي ناخذ هذا. غادي ندير البزار، راني عبرته قبل. سنيده. غادي ندير شويه ديال الهريسه. هاد العطريه ديال الحوت ما غاديش نديرها دابا، مازال غادي نكه بها العجين حيت غادي نقسمو. كمل هاد السنيده. غادي ندير العلبه ديال ياغورت طبيعي.
ياغورت مسوس، غادي ندير نص معلقه ديال الخميره، نص معلقه غير صغيره ماشي كثير. هانتوما غادي نحك هاد الفرomاج الاحسن يكون فيها الفرomاج، كيجي كيعطيها واحد المذاق بنين. هاد الطامه حتى هي غادي نديرها غنكه بها هذا ديال واحد جزء من العجين، وغادي نجيب كاس ديال الماء ديال الماء، غادي نحس هاد المعالق هادو بيديا باش ما نخليو حتى حاجه فيها الزبده. بسم الله. غادي نخلط هادشي كامل حتى تدخل ليا داك الطحين مع هاد العناصر كلها. والماء راه يقدر تاخذ ليا كاس، يقدر لا، على حسب. بسبسها بيديا هكا. نعطيه واحد الريحه كطلع هائله بنينه. غادي نستمر هكا حتى ندخل هاد الزبده في الطحين، ومن بعد نتلاقاو. بعد ما بسناها هي كامله، دخلنا داكشي كامل فيها، غادي دابا نكب الماء ونبدا نجمع. نبدا نجمع هكا حتى نجمعها كامله. راني ما كندلكهاش، غير كنجمعها صافي. دابا في الثلاجه تبرد تشد راسها. ها هي هكا.
ها هي دابا غادي نقسمها على ثلاثه د الكرات باش كل وحده نقسموها، نحاولوا نقادوهم يكونوا بحال بحال. نقسموها بحال هكا. ها هما دابا بما وجدت نحيد عليه هادشي ونتلاقاو. دابا هادي غادي ناخذ واحد المعلقه ديال البوافو، انا قسمتها دابا هاد العجينه انا حليتها. غادي ندير واحد المعلقه ديال البوافو ولا جوج كاع على حسب، وغادي ندير واحد المعلقه ديال الهريسه، وغادي ندخل فيها هادشي كامل كل وحده باش غادي نكهها. بحال هكا باش يدخل فيها هادشي مزيان. الا بانت لكم جاريه عفوا نزيدها شويه الطحين. يعني زدت شويه ديال الطحين مع ديك الهريسه كتعطيها كتجريها لنا شويه، ماشي مشكل نزيدها شويه ديال الطحين بحال هكا ونجمعوها فيها. بحال هكا صافي. ها هي هادي غنديرها في بلاستيك غذائي وغادي ندخلها للثلاجه. غنديرها في الفريغو واحد 15 دقيقه تقريبا. الا كنتو غتبيتوها خليوها غير لتحت، الا كنتو غتخدموها حتى الغد خليوها غير لتحت، اما انا غنخدمها من اليوم. غنديرها في الفريغو بحال هكا ومن بعد نتلاقاو باش نوريكم النكهه الثانيه. بالنسبه للقطعه الاخرى غادي نضيف ليها هذه بالنكهه ديال الحوت، غنضيف ليها واحد النصف ديال مكعب ديال دانتي ديال الحوت، وغادي نضيف ليها كاع ديال البصله مجففه. غادي نضيف ليها شويه ديال البصله كيتواتاو بعضياتهم هاد المذاقات. نضيف شويه ديال الهريسه غير شويه، وغنضيف شويه ديال العطريه ديال الحوت غير شويه. وغادي ندمج ثاني هاد العناصر ندمج مع بعضها. ندخل فيها هاد البصله وهاد نحكوها هكا. نحلو هاد الكنور هاد الطامتي ديال بقات محببه نحلوها مزيان. ما كنحاول ما ندلكهاش ديال البصله.
صافي ها هي. نحاولوا نجمعوها بحال هكا. حتى هي غنديرها في الثلاجه، نديرها بلاستيك غذائي. غادي ندير ليه معلقه ديال الزعتر هكا مطحون، ها هو. غادي نحاول حتى هو ندخلها فيه بحال هكا. ريحه الزعتر بحال هكا. حاولوا ديروا ليه غير بحال هكا تدخل فيه. راني كنحاول ما ندلكش العجينه. بحال هكا. هي هادي. صافي حتى هي غندير لها بلاستيك غذائي وغنديرها في الثلاجه، ومن بعد نتلاقاو. من بعد ما بردوا لينا دازت 15 دقيقه هي ربع ساعه. نجبدوا هذه ديال الزعتر، ها هي. غادي نقسموها. غادي نديرو حرابل باش غنردوهم من الثلاجه باش يبردوا ليا. حرابل هكايا ما يكونوش غلاط بزاف، تبغينا قريشه تيجيونا صغار شويه. بحال هكا. بحال هكا. وغادي نجيبو شي بلاطو اللي غادي ندخلو الثلاجه، غادي ندير لهم بحال هكا. تنكمل هادشي اللي عندي هنا. نكمل هادو ونرجعو للشكل الثاني ان شاء الله. ها هو الشكل الثاني اللي ما فيه والو. هذا ما مكهنا، خلينا العجينه هكاك ونقسموها بحال هكا ونضربوها بالدلاك. بسم الله. نحاولوا نقادوها. عطينا شكل مربع.
ما كتلتصقنا والو. هذا نرققوها شويه. بحال هكا. غنجيبو هادي ونقدوها في الجناب، الجنودات هاكا. هادشي راه كنجمعو كنردو كيضيعش، سنعاود نخدمو مع العجينه الاخرى. نقسمها على جوج. غنجيب داك الفرماج اللي خديت قبيله، غنحكو بحال هكا. غناخد شويه ديال البودره ديال الثوم، غير شويه. وغنحاولوا نلفوها لفه ديال ندورو شويه من هنا وشويه من هنا بحال لفه ديال الحلزون. نبداو ثاني من هنا هاد الجنب الاخر. بحال هكا. غنلصقو غير بيدي بحال هكا، ولا نديرو الماء واحد فيهم، الماء ولا بياض البيض. انا غنلصقو غير بحال هكا. غادي نجيبو هادي بلاصتيك اللي كنا باش ندخلو كلشي في الثلاجه فريغو، غنحطوهم مع هادو ومن بعد نتلاقاو الشكل الثالث ان شاء الله. ودابا بعد ما درت هادو كيبردوا في الثلاجه، غادي نقطع هادو اللي فيهم النكهه ديال الحوت والبصله. غادي نطلق بطرف بطرف. نرد هاد الثلاجه. نحطوها ما بين جوج بلاستيكات. هكا ما تكونش رقيقه بزاف، ما تكونش غليظه.
دابا ها هي. والقطاعات غتقطعوا باللي بغيتو، ما يكونوش كبار بحال هكا، بحال هادي، بحال هادي، بحال هادو، بحال هذا. تقطعوا باللي بغيتو. انا غادي نقطع هذه ديال الحوت بهذه. بسم الله. هذا نبقاو نديرو شويه ديال الطحين. نستمر هكا تنقطعهم ومن بعد نتلاقاو. بعد ما قطعتهم ودرتهم في الطاوه، درت هنا واحد شويه ديال بياض البيض، شويه ديال الخل، كندهنوهم بحال هكا. بحال هكا غندهنوهم، وغادي ندير فوق منهم واحد شويه ديال البصله. بحال هكا، ونتلاقاو في الشكل الثالث ان شاء الله. بعد ما طلقت هذيك العجينه الاخرى اللي بقات ليا، هذيك اللي ما فيها حتى شي حاجه، غنحطوا لوزه هنا، حتى هنا، حتى هنا. بقاو غاديين بحال هكا. اللوز راه مسحته مزيان وحمرته في الفران. غندوروا العجينه بحال هكا. غنهزو هذه، يجينا بحال هكا. بحال هكا غيجيو. غنستفوهم في الطاوه ومن بعد نتلاقاو. هذوك ديال اللوز ها هما، درت ليهم شويه ديال بياض البيض، ودرت لهم شويه ديال الفرomاج وشويه ديال الزعتر من الفوق. وهادو ديال البوافو، درت ليهم شويه ديال البوافو من هنايا، قطعتهم بهاد القطعه هذه، بهاد القطعه. ما صورتش معكم باش ما نطولش معكم الفيديو، ما صورتش معكم التقطع. وهادو هادوك ديال الفرomاج والثومه اللي درتهم يبردوا، ها همايا. وهادو الاخرين مازال هادو ما كملتهمش في التقطاع، يلا دابا كنجبدهم بشويه بشويه ومن بعد نرجع معكم ان شاء الله. من بعد نكمل معكم التقطاع ديال هادو بعد ما جبتهم من الثلاجه. هادو حتى هما راه ما كنضيعوهمش، كنديرهم حتى هما يطيبوا. هاد الخميسه ديال الطاوه حاولوا رققوهم شويه. وغنبقى مستمره بحال هكا ومن بعد نتلاقى معكم. وها هما البنات القريشلات ديالنا كي كيجيو من بعد ما كملناهم في الطياب وكل شيء. ها همايا هادو اللي صايبنا بالزعتر، ها هما، ها هما راه كيجيو فتيين. ها هما دغيا مقرمشين وزوينين وطايبين على عافيه مهيله. وهادو اللي عمرنا باللوز، ها هما راه كيجيو زوينين. وهاد لي بابيو ها هما حتى هما. وهادو الحويتات صغيورين، هادشي راه كيعجب الدراري، كيعجب الكبار والصغار. وفي المذاق راه جاو زوينين بنانين، غير جربوهم البنات راه ما تندموش عليهم.
وهادو دوك العجينه اللي شاط ليا في الاخير جمعتها وخرجت منها هاد المربعات صغيورين هادو، ها هما رشيتهم بشويه ديال الجنجلان وشويه ديال زريعه الكتان. وهذا الشكل حتى هو خرجته، راه ما صورتوش معكم حتى الاخر عاد وليت درتو هاد ليفيس هكا. وهادو حتى هما خشيبات حتى هما مرشوشين بالفرomاج والثومه، هادو عفوا البصله مجففه. وهادو حتى هما فيهم الفرomاج والبوافو من الفوق. وهادو اللي كنا عمرناهم بالفرماج والثومه، ها هما هانتوما راه فتيين كيجيو مقرمشين وزوينين. وكنتمنى تجربوهم لوليداتكم ويعجبوا لكم مبروكه. وكنتمنى تدعموني بلي لايك ديالكم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا، يعجبوا لكم مبروكه.